Terminé la radiothérapie, قال لي راكي مطلقه. زادوا جاو خاوتي قالوا له qu'est-ce qui se passe ومنو علاش قعدت 5 mois في دارهم هكذاك. عيطوا لها خاوتي اليما، ومن بعد قالوا له ارواح نهضروا معاك. قال لهم ما مطلقه. خدمي، تجيبي وقفه، تخدمي شغل، طيبي، تربي ولادك، تصبري، تنضربي.